ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء. ألف أسد إبرة أسرة. باء بيت بنت برتقال. تاء تاج تمساح تفاح. ثاء ثعلب ثمار ثعبان. جيم جمل جسر جبن. حاء حقيبة حصان حوت. خاء خروف خيار خبز. دال ذال را زين سين شين صاد. دال دراجة ديك دب. ذال ذهب ذئب ذرة. را رجل ريشة رز. زين زرافة زر زهور. سين سمك سباحة سلحفاة. شين شمس شفاه شعلة. صاد صابون صفر صندوق. ضاد ط ظ عين غين ف قاف. ضاد ضحك ضماد ضفدع. ط طبيب طفل طيور. ظ ظرف ظفر ظهر. عين عصير عنب عصفور. غين غيم غزلان غصن. فا فطيرة فيل فستان. قاف قلم قطة قبعة. كاف لام ميم نون ها واو يا. كاف كلب كتاب كرة.
لام ليمون لسان لعبة. ميم ماء معطف معلم. نون نجمة نمر نقطة. ها هاتف هلال هدوء. واو واحد وسام ورود. يا يد يوسفي ين.